Assalamu alaikum everyone, I hope that you're faring well. هنتكلم دلوقتي على punctuation of transitions. اللسن ده بالذات مهم جدا جدا جدا، فبليز ناخد بالنا منه، لأن actually كتير من غلطات preposition transitions actually بتكون punctuation related. يعني تخيل ممكن يسيب كل ما له علاقة بأنك تختار correct transition وكده ويركز لك في punctuation وحضرتك ما تاخدش بالك وتغلط، فخلي بالك. طيب, as we've seen previously, transitions are linking words that connect two sentences. طيب, في أغلب examples اللي احنا خدناها في previous videos كنا دايما بنجيب two parts اللي I'm trying to link، اللي بحاول أشرح لك العلاقة بينهم، واحدة منهم قبل transition واحدة منهم بعد transition. However, لازم تاخد بالك إن في 3 different punctuation patterns that we may notice، وممكن نلاقي transition ليه 3 placements مختلفة، محطوط في 3 أماكن مختلفة، فتاخد بالك من الموضوع ده. يعني في كل كيس هنشرح في الباترن. نمبر 1 البونكتويشن نفسه هيبقى عامل ازاي في الباترن ده، وحاجة تانية تاخد بالك منها. نمبر 2 where is sentence X اللي هي السنتنس الأولى وسنتنس Y اللي هي السنتنس التانية، فين أماكنهم، فين الحتتين اللي أنا بشرح الريليشن شيب بينهم. مهم قوي تبعت الموضوع ده عشان ما تغلطش غلطة ناس كتير بتعملها، بيكون يكمبير حاجتين مش دول السؤال بيسأل عليهم أصلا. فهنركز دلوقتي على 3 patterns. بليز خلي بالك واقرا كل الاكزامبلز كويس قوي. طيب, الفيرست باترن ده التيبيكال، ده اللي هنلاقيه في اغلب الاكزامبلز، اللي هو ان انا احط لك السنتنس الاولى قبل الترانزيشن والسنتنس الثانيه بعد الترانزيشن، sentence X before وسنتنس Y after. في الحاله دي بليز تاخد بالك من البونكتويشن. في الحاله دي usually احط لك semicolon وبعدها الترانزيشن وبعدها كوما، semicolon transition comma ورا بعض بالاوردر ده. طبعا زي ما كنا اتكلمنا زمان في الفيرست بلوك خالص ان ممكن بعد السيميكولون احط لك فول ستوب، فممكن اقول لك فول ستوب transition comma. لو لقيت الثلاثه بالترتيب ده ورا بعض بالظبط كده يبقى اعرف انه pattern X او sentence X is the one before it على طول قبل السيميكولون، وسنتنس Y اللي بعد الكوما على طول. Let's have 3 examples so that you can understand the idea better. He studied hard. بعدين قال لك full stop transition comma. قال لك full stop however he failed. تمام؟ فزي ما انتوا واخدين بالكم this is the first part و this is the second part. These are the 2 parts that I'm comparing. الكويستشن لما يسألك في حاجة زي كده ممكن بمنتهى البساطة يغير لك، يبقى مشكلة في البونكتويشن زي ما تعودنا. يعني ممكن يقول لك semicolon transition وما يحطش comma، أو يعمل العكس يقول لك X transition Y على طول، فأنت لا تصلحه وتحط punctuation correctly. Take a moment، هي دي train معلش. Take a moment to read the 3 examples و notice ازاي this pattern is repeated in all of them, and after that unpause the video so that we can discuss it together. Are you done? يلا بينا. فزي ما واخدين بالكم في all of the examples انا حطيت لك البارت X قبل الترانزيشن على طول و part Y after the transition على طول. تمام؟ هتاخد بالك في second example we arrived late therefore اللي معناها as a result we missed the train. فهتلاقي ان انا هنا في semicolon وهنا comma ورا بعض على طول. طيب, في third example cars are very cheap. انا اسف دي مشكلة، في مشاكل في الفايل. Cars are very cheap semicolon in fact comma you can buy one for $7,000. فبليز خدوا بالكم البارت الاولاني والبارت التاني وبينهم الترانزيشن، يبقى احط semicolon الترانزيشن بتاعي بعدين كوما، صح كده؟ طيب, فده كده الفيرست باترن. السكند باترن ده مختلف شويه صغيرين. ده بيبقى usually في الترانزيشنز اللي بتيجي at the beginning of the sentence. الترانزيشنز اللي بتيجي at the beginning. لو انا جبت لك transition at the beginning of the sentence والكوما بعيدة شوية، فخلي بالك من الموضوع ده، لأنه طالما at the beginning of the sentence طبيعي هيقابله full stop. فخد بالك while هنا أنا هحط لك semicolon أو full stop transition بعدين كوما على طول، لو عملت كده يبقى ده X وده Y. لكن في السكند pattern لو أنا لقيت transition وبعدها بحبة حلوين في كوما، يبقى افهم إن أنا إن part X بتاعتي هتبقى before the comma و part Y بتاعتي after the comma.
يبقى انا بقارن اللي قبل الكوما باللي بعد الكوما. تمام؟ زي ال 3 examples دول. Although he studied hard, comma, he failed. زي ما واخد بالك transition والكوما بعيدة عنه، يبقى اللي قبل الكوما واللي بعد الكوما هما دول اللي أنا بلينك them. فلما أقول لك although he studied hard, he failed, this makes sense. He studied hard وعكس ده إنه he failed. بينهم فعلا contrast. تمام؟ نفس الكيس هنا. Because we arrived late, comma, we missed the train. Transition هنا وكوما بعيد عنه، يبقى I'm comparing what's before the comma with what's after the comma. The X with the Y. We arrived late, comma, we missed the train. Those are the two parts that I'm comparing. تمام? Let's check the third example. Since I'm the leader, comma, I will take responsibility for my team's actions. As you can see, أنا بعدت بين ال transition والcomma. يبقى what's before the comma and what is after the comma are the two parts that I'm comparing. Since I'm the leader, comma, I will take responsibility for my actions. فزي ما واخدين بالكم مهم قوي تعرف ايه two parts اللي انا بتكلم عنهم، عشان ايه two parts that I'm trying to link. Please notice the difference when it comes to the comma. I'm so sorry. هنا MA. تمام. Notice the difference when it comes to the comma. تمام. لو ال transition is followed by a comma directly على طول، تمام، يعني transition بعده comma قبله بقى semicolon أو full stop، يبقى أعرف إن ال X اللي قبل ال semicolon أو ال full stop وال Y اللي بعد ال semicolon أو ال full stop. However لو أنا لقيت transition وبعدها بشوية في comma بفترة، يبقى ال X بتاعتي is what's before the comma وال Y is what is after the comma. دول اللي I'm comparing. تمام؟ فناخد بالنا بليز. ده مثلا example عشان نشرح الفرق بينهم. زي ما انتوا واخدين بالكم هنا انا قلت لك transition وبعدها بحبة حلوين الكوما، يبقى ال X هتبقى before the comma وال Y هي ال after the comma. We arrived late, we missed the train. أنا ربطهم ب because we arrived late, comma, we missed the train. طيب on the other hand, we arrived late بعدين تك semicolon. Therefore, comma. طالما قلت لك transition وبعده الكوما على طول، يبقى ده ال X وده ال Y. دول ال two parts that I'm comparing. تمام؟ طيب بليز ناخد بالنا من حاجة بتيجي كتير جدا في الاكزام، يعني البارت دي انا ومكانكم اخد بالي منها لانها بتتكرر في الاكزام. في الاكزام بقى ازاي هيسألنا في الترانزيشنز كبونكتويشن. لو حضرتك عايزك اوتوماتيكلي تعرف حاجة، لو انت لقيت a transition at the beginning of the sentence without a comma directly after it، يعني لو انت لقيت transition مفيش بعده كوما على طول، اعرف ان لازم later on تلاقي كوما، صح، من الكلام اللي احنا سائلينه من شوية، وبعد الكوما دي هتبقى بداية السكند كلوز، فهلاقي ان في subject بعد الكوما. دي عايزك تتعود على الباترن ده لان هو بيجي في questions كتير. يعني في questions كتير ممكن تلاقيه جايب لك مثلا الحتة دي كده underlined ويسألك كوما بعدها subject ولا full stop ولا ما يحطش حاجة خالص ويقول subject على طول. لا، عايزك تتعود ان اول ما تلاقي transition at the beginning of the sentence لازم later on يبقى فيه comma followed by the subject. Let's take a look at these three examples. Although بعدين ما فيش بعدها comma يبقى لازم الكوما جاية later on، وفعلا هنا دي comma وبعدها subject. Because ما فيش بعدها comma على طول يبقى لازم ادور على ان يبقى فيه comma بعدين، تمام، وبعد الكوما subject. يبقى انت لو لقيت transition at the beginning of the sentence ما فيش بعده comma على طول، دور على comma ولازم الكوما دي يبقى بعدها subject. دور على comma بعدها subject، دور على comma بعدها subject. Pause the video for a moment and read these three examples قبل ما نخش على الجزء الأخير من punctuation بتاع transitions, which to be honest is the most difficult part. kindly يعني pause the video for a moment، اتأكد ان فاهم الحتة دي كويس عشان نخش على final part. يلا بينا. طيب pattern 3 و this one is a little bit complex، فعشان كده ركز معايا وانا بشرح. بصوا يا جماعة، sometimes ده بيبقى writing style رخم شوية. instead of writing pattern الأولاني اللي قلناه اللي هو ان اقول لك x بعدين semicolon transition comma y، ساعات يعملوا ايه؟ we might choose to move the transition to the middle of the second part. يعني احنا تاني يا جماعة قلنا لو انا لقيت كده اعرف ان ده x بتاعي وده y بتاعي. sometimes كwriting choice يقول لك طب انا عايز اخد الترانزيشن ده واحطه في نص y، من الاخر كنون essential، انه الترانزيشن يكون non essential.
تمام؟ فبدل ما نعمل لك الباترن العادي اللي هو x semicolon transition comma y، نقول لك خلاص انا هاخد الترانزيشن ده احطه في نص y زي هنا كده، ادينا خدت الترانزيشن حطيته في نص y، واحط قبله كوما وبعده كوما عشان يعني اقول لك من الاخر ان هو non essential، عشان افهمك ان هو it's not essential. تمام؟ طيب هي الموضوع ده difficult، فتعالوا نبص على several examples عشان نفهمه. عندنا الاكزامبل الاولاني بتاعنا he studied hard، بعدين قلت لك full stop transition comma اللي هي however he failed، فدي الاكس بتاعتي ودي الواي بتاعتي، صح كده؟ طيب ايه رايك لو انا اخدت الترانزيشن ده زي ما هو وحطيته في نص واي بين السبجكت والفيرب هنا كده، هتبقى السنتنس بتاعتي حرفيا كاني اخدت ده كده و I moved it here. تمام؟ هتبقى he studied hard، تمام؟ بعدين فول ستوب عادي he comma transition comma واللي قبل وبعد الترانزيشن دول y he failed، فدي y بتاعتي وحطيت لك الترانزيشن كحاجة non essential في النص. تمام؟ Let's take a look at the second example. Here we arrived late semicolon therefore ده الترانزيشن بتاعي we missed the train. فين y بتاعتنا؟ اهي دي sentence y. طيب لو انا حاولت اعمل الباترن ده هقوم عامل ايه؟ هقوم حاطط الترانزيشن بتاعي في نص y، احط قبله وبعده كام عشان يبقى non essential، صح؟ فيبقى الباترن حرفيا ان انا اخدت دي كده ان انا اخدت دي كده وحطيتها اهو هنا كده between ال two parts بتوع y. فمن الاخر اللي قصدي اقوله لك لو انت لقيت انه في ترانزيشن استخدمناه non essential يعني قبله وبعده كوما على طول، اعرف ان السنتنس اللي هو فيها هي دي y، واعرف ان اللي قبل السيمي كولن او الفول ستوب هي x. تمام؟ Take a look for a moment take a look at this example and try to understand it. ويا ريت لو تقدر pause the video وارجع شوف ال two examples اللي فاتوا. Are you done? يلا بينا. Cars are very cheap semicolon. In fact you can buy one for $7,000. حلو، هناخد الترانزيشن ده ونحطه في نص y ونخليه non essential، تبقى كده صح؟ وده الترانزيشن. السنتنس اللي فيها non essential زي ما اتفقنا هي y واللي قبلها هي x، فيبقى x semicolon بعدين y، صح كده؟ تمام. طيب try it yourself. اوكي؟ عايزك تاخد a pause for a moment وحاول انت بنفسك تحولها من الفيرست باترن حولها للسكند باترن. تمام؟ انت عندك دي اكس بتاعتي David loved the movie، بعدين semicolon nevertheless comma he didn't want to watch it again، دي y بتاعتي. فحاول تحولها للثيرد باترن and then come back. حاول تكتبها هنا with a paper and a pen بره كده. Are you done؟ تعالوا نعملها مع بعض. طبعا انا هكتب الفيرست بارت زي ما هي مش هغير فيها حاجة، يعني هقوم قايل David loved the movie semicolon، بعدين هبدأ التانية هخليها he nevertheless زي ما اتفقنا هخلي transition يبقى non-essential didn't want to watch it again. شفتوا انا عملت ايه؟ يعني من الاخر يا جماعه x لحد السيمي كولن بنزلها زي ما هي ما غيرش فيها حاجه، بعدين اقوم واخد الترانزيشن حطه between the subject and the verb واحط قبله بعده كوما. قمت اخدت nevertheless اهي حطيتها بين السبجكت والverb، حطيت قبلها وبعدها كوماز عشان تبقى non essential، صح كده؟ فلو انت لقيت من الاخر transition قبله وبعده كوما اعرف ان الجمله اللي هو فيها هي دي y بتاعتي واكس هي اللي هتبقى قبل الفول ستوب او السيمي كولن. نفس الكلام يا ريت نجرب في الاكزامبل ده she was pregnant دي x بتاعتي therefore comma she was afraid of falling هي دي y بتاعتي. حاول زي ما اتفقنا تنزل x زي ما هي تحت، بعدين تاخد الترانزيشن حطه between the subject and the verb وقبله وبعده comma. Pause the video for a moment and try it. Are you done? يلا بينا.
she was pregnant. الإكس بتاعتي هنزلها زي ما هي semicolon. بعدين هقوم واخد الترانزيشن حطه between ال subject والverb و between two commas يعني عشان يبقى non essential. هخليها she therefore was afraid of falling. زي ما حضراتكم شايفين كده نزلنا x لحد semicolon زي ما هي وبعدين أخدنا الترانزيشن حطيناه between the subject and the verb أهو وحطينا قبله وبعده الكوماز صح كده؟ طيب for our final example Carl was bored consequently he wanted to leave. زي ما اتفقنا هننزل x زي ما هي تحت بعدين ناخد الترانزيشن حطه between the subject and the verb وقبله وبعده commas. Take a moment, try it yourself and then continue watching the video. يلا بينا. هتبقى Carol was bored زي ما اتفقنا هننزل ال first part زي ما هي بعدين ناخد الترانزيشن نحطه في النص هتبقى he consequently wanted to leave وحطينا الترانزيشن between the two commas. طبعا خلينا let's agree that this is difficult. هو مش lesson سهل قوي بس to summarize احنا عندنا 3 patterns. pattern 1 زي ما اتفقنا هو ان احط لك statement x بعدين semicolon او full stop transition comma على طول بعدها y. pattern 2 ان انا احط لك الترانزيشن at the beginning of the sentence بعدين احط الكوما بعيد شويه in this case x اللي بعد الترانزيشن y اللي بعد الكوما هنا كده. و pattern 3 هو ان انا اخد pattern 1 واعمل فيه تغيير صغير انزل الاكس زي ما هي وبعدين احط الترانزيشن في نص y ابدا y اخد الترانزيشن non essential واكمل y وبس كده يا شباب. These are the 3 patterns and punctuation placements with transitions. They're really important وبيتصير فيهم كتير جدا جدا فبليز ناخد بالنا كويس جدا. That will be it for this video and I'll see you next time إن شاء الله. السلام عليكم.